هنا غنشارك معكم ان شاء الله الدار ديالي اللي بدينا المهم كيجاو كيديروا لنا تصليحات. كتوصل واحد الوقيته كيكون عندك في الكونطرا بان خصهم يبدلوا لك هادو البابيي ويصبغوا لك الحيوط. وهنا داروا لي كما كتشوفوا هنا لي مابل ديالنا درناهم في الوسط وداروا لهم هكا غطاوهم. هادشي اللي كاين. المهم بغيت نشارك معكم قبل وبعد ان شاء الله. وهنايا ها نتوما هنايا حاطين داكشي الصبيغ ديالهم حتى هنايا المهم داروه بحال هكا هكذا. وها نتوما كتشوفوا ان شاء الله فاش يكملوا غادي نشارك معكم ان شاء الله كلشي كيفاش غيولي هادشي. المهم ها نتوما طابي كي داير وهادشي اللي كاين. دابا غادي ان شاء الله نوريكم. المهم غادي نصوبوا حتى الكوزينه مازال ما بداوش فيها والبيوت وكلشي والارض وان شاء الله نشارك معكم كلشي. السلام عليكم الغزالات ديالي الاخوات ديالي كي دايرين لاباس عليكم صحيحتكم معز عليكم ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ان شاء الله يا ربي الله يخلي لكم صحيحتكم والله يخلي لكم معز عليكم. وكنشارك معكم المهم اي حاجه درتها في داري ولا في حياتي المهم كنحاول نشارك معكم كل شيء. هذا دابا كما كيبان لكم راه جاو كيصلحوا لينا الدار. وصلت الوقيته هنايا فاش كتوصل المهم واحد المده عندك في الكونطرا عندك حق كيبدلوا لك الارض وكيبدلوا لك المهم كيصبغوا لك السقوفه وكيبدلوا لك هذا البابي في الحيط وكل شيء. ايوا ان شاء الله دابا رحنا في الروينه كما كيبان لكم. كندوز هاد البيت راه سالاوها كندوز هكا السبيراتور ومن بعد عاوتاني كندوز هكا الجفيف وكنقي. عرفتوا واحد التماره ما نقول لكمش كنجيو من الخدمه ديريكت المهم تماره وصافي. ولكن الحمد لله فاش كتشوفوا هكا كلشي كيتبدل وكيتنقى وداكشي كيكون جديد كتفرحوا ماشي التماره كدوز. هذا هو اللي كاين. ودابا ان شاء الله غندوز ومن بعد فرشنا هنايا حطيت المهم هكا غير هاد الفراشات هادو. ومن بعد ان شاء الله غادي ان شاء الله نشارك معكم شي نهار هكا باش نصوب البيت كلها. دابا حطيت غير هادو ومن بعد مشيت للكوزينه كان عندي بزاف ما يدا ما كملتش الصراحه باش عاوتاني نخوي الكوزينه فيها حتى هي شويه ديال التماره ونشارك معكم حتى هي. كما كيبان لكم هنايا راني خويت هاد الماشين هادي حتى هي خصنا نحيدوها كامله نحيدوها من بلاصتها. المهم راه مقابطينها بهذا بالمسامر من اللور ولكن كلشي حليناه وهذا وخويناها. وانا كنوريكم هاد الارض هذا اللي صراحه زوينه ما سخيتش بها ولكن بدات كتشق من هنايا كتحل. المهم ومور الباب عاوتاني حتى هو راه هنايا هاد البلاصه كلها محلوله. ايوا المهم قلنا دابا فاش بغاو يبدلوا لنا خليه يبدلوا لنا المهم يكون داكشي شويه نقيقي وزوين وهي زوينه الصراحه. انا كندوز كتشوفوا بان تلاحظوا انني كندوز سبيراتور وكنقي وهما راه غيحيدوها. الله يعفو زعما الانسان فاش كيكون فيه الوسواس صعيب. وهنا خرجت للكولوار كما كيبان لكم. هاد الارضيه اللي ما كان صراحه ما كنحملهاش كيبان فيها ليطاش شي حاجه صغيره صغيره صغيره. عرفتي الطبايع عرفتوا الوسخ حاشاكم ما نقول لكمش. المهم حتى هي غتبدل. وهنا دخلت للكوزينه عاوتاني. هاد البلاكار هذا طويل عرفتي قابط لنا من السقف حتى الارض اللي كان حتى هو خوي وحيدوه خرجوه من الكوزينه. حنا قلنا لهم ما نخرجوش ما لقيناش البلاصه كيفاش يخرج مع طويل راه ما دخلناه لهنا بالكشايف. عرفتوا راه مع طويل كله جاي طويل صعيب باش يخرج. وانا اللي كاينه وراجلي ما لقيناش هكا اللي يعاوننا وقلت غير خويته وكحزناه قلت لهم راه ما نقدروش نخرجوه. خويته كله. هنا كتشوفوا النهار الثالث كنشارك معكم الارضيه حيدو هذيك الكري. دابا هانتوما كتشوفوا هنا راه هذيك القديم هذا راه قديمه هو غيحيدوها وغادي يديروا هذيك الجديده اللي وريتكم في الكري بحال هكا. هذه المهم هنا راه دابا صافي سالاوها. في العشيه فاش جيت من الخدمه دخلت نيشان عاوتاني الكوزينه كندوز الجفاف وكنقي وعاوتاني باش نحطو. واش غديروا ضروري تنقاو. هنايا كما كيبان لكم راه طلعت هذا راه مشبطه فوق الثلاجات الفوق دايرين هاد المهم بحال الخزينات الصغيورين
نحطو هكا فيهم العلب ديال البلاستيك، شي قريعات ما كتبغيوهم، شي حاجه، اي حاجه، كل واحد شنو كيستعمل اللي بغى. هادشي اللي كاين. ودابا مشيت دزت نمسح كما كيبان لكم هاد البلاكار هذا، اللي ديت فيه الصراحه الاجر، كان عندي صراحه توسخ وصافي، جات النوبه ديالو المهم، ومسحته مزيان هكا بزويف وجافيل، وهذا المهم دوزت عليه، وكنرجع له هاد سميتو هاد الرفيفات ديالو، باش عاوتاني ان شاء الله نحط فيه ديك المسائل اللي خاصهم يتحطوا، ونحيد اللي غنحيد، ونرمي اللي غنرمي. ايوا وننظم. ومازال ان شاء الله غادي نشري هاد قريعات ديال الدجاج اللي عندي نفسهم صغيورين، وواحد بحال هادي اللي هزه دابا في يديا ديال البلاستيك من ايكيا. ان شاء الله مازال غادي نمشي، كنحتاجهم هكا السميده، الباستا، الطحين، القطنيه، داكشي كيبقى باين، تيجيك ساهل الصراحه. اي حاجه بغيتيها ماشي بدوك كيكونوا ما كيبينوش، هذوك كيكون شويه ما كتعرفيش شنو كاين، خاصك تروني كلشي وترجعي كلشي. ايوا هادو المهم كيساعدوك. ومع عندي هذا البلاكار كبير تبارك الله، كنحط فيه كل شيء كيبقى باين ليا بان راه حاجه اللي بغيتي كتجبدها. ايوا هادشي اللي كاين. حنا مطواسي، كيعجبنا الطاسات وكيعجبنا العلب، وما كنسخاوش نرميو كاع. هذه حتى هي دايره فيها يمكن كنظن العدس، لا ماشي العدس، الله ينعس الشيطان، هذا البيصار ديال العدس، البيصار ديال الجلبانه عفوا. ايوا عمرتهم ديك القريعات بحال هكا، واللي بقى المهم درتو في ديك الطويسه الاخرى. ايوا كننظم هذا الشيء باش عاوتاني يولي داك الشيء كما كان من الاول، ولا المهم نظام، وكيولي داك الشيء كيتقاد وكيبان لك. شوفوا هنايا راني ضخت، عرفتوا هانتوما الشطيطه راه كاينه لداخل، خليت هاد القطوله ما حيتها، كاينه لداخل في وسط الشبكه، ولكن انا كنقلب عليها عرفتي واحد الدوخه، الله يسر زعما وصافي، لا حول ولا قوه الا بالله، دايخه مزيان. ايوا هادشي اللي كاين. دابا راني كنرجع كل حاجه لبلاصتها باش نمشي عاوتاني نرتاح وهكا. باقي لي الكولوار، وباقي البيوت الاخرين الجوج. ايوا هادشي اللي كاين كنشارك معكم. المهم داري وروينتي وكل شيء خاصنا المهم نشاركوا معكم داك الشيء مرون، وعاوتاني كيفاش كنظموه، ماشي غنوريكم غير داكشي اللي منظم ومقاد، وهذا ما يمكنش، ما كايناش في شي دار هذه، ما كايناش صراحه. راه كل دار كيكون فيها الروينه، ومن بعد عاوتاني فاش كتنوضوا ديروا الميناج وكتقادوا راه كتولي هذا الشيء اللي كاين. ايوا المهم خليكم معايا، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنساوليش اللايك عافاكم، ثم اللايك وشي تعليق يكون زوين. وها نتوما دابا شوفوا، دابا راني نظمت شويه، ولكن مازال ما مقتنعاش بهذا الريزولطو مزيان. انا حاطه هذيك المهم الشبيكات درت فيهم مطيشات وداك الشيء ديال العلب، وهنا كاع كلهم هادو غير العسل، وهنا لي صوص وديك الطويصات كما قلت لك، هادو اللي خاصني نزيد منهم بحال هادو. مازال غنمشي ان شاء الله لايكيا واحد النهار نخصو غير هاد الشيء ديال هنا دايره الشوفان، تما دايره الطحين، هذوك الطويله المهم اللي طويل درتو القدام. وهنايا دايره ديك هذا سميتو زرعه الكتان، وديك الشيه وشويه ديال المهم البيصار وداك الشيء. ايوا هادشي اللي كاين هنايا. عندي هادو فيهم العطريه، هاد العطريه هذه كنشريها في واحد المحل فايته شاركته معكم، كيبيع داكشي الكرو، تما كنشري هاد العطريه كبيره الصراحه، راه فيها شي كيلو، هذه بكيه كبيره، كنبقى كل مره كنعمر هكا القريعات الصغار. ايوا هذه البابريكا وهذا الطاكو، لا يا ربي فيهم 650 غرام، المهم تقريبا نص كيلو جايده شويه. هذا الشيء اللي كان هنا. دابا غنجيب المجوره غنحطهم حتى هما. المهم كيبان داكشي دابا غزال 5 يا سلام، وباين كل حاجه باين، كان الصراحه مرون. اليوم غدا دابا جات وقيتو انا قديتو. ايوا المهم نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا. وهنا دزت عاوتاني نصوبها نتوما بهذا، كنشارك معكم هذا البرودوي هذا اللي صراحه غزال كينقي. هذا راه درتو نهار قبل، رشيتو على الفران، ومن بعد غير كدوزوها نتوما ساهل، عرفتي كيبقى الفران تيشعل. خليته شويه توسخ هنايا باش نشاركو معكم ونوريكم كيفاش كيتنقى دغيا بسهوله. ايوا هذا ما كان. يلا هانتو معايا وكملوا الفيديو.
هنا خوتي وصلنا ان شاء الله لنهايه الفيديو هذا، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. مازال ان شاء الله غنشارك معكم تتمه ديال المهم ديال الدار وكيف فين وصلت ان شاء الله. كنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، ما تنساوليش اللايك ثم اللايك، وخليوا لي شي تعليق زوين اللي كيفرحني. وهذا مكان كما كتشوفوا الفران صراحه طلع يا سلام. وشكرا على المتابعه ديالكم، وخليت لكم الراحه. تنتلاقاو في فيديو جديد، الى اللقاء.